خارج المملكة 0096502407. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008. حصريا على زفات العروس للطلب الزفة كاملا وبدون حقوق. يرجى الاتصال على الجوال 054024070008 أو من خارج المملكة 00965024070008.